صلوا على الحبيب. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. سيدنا ومولانا محمد. املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن. الله